جان الفانتينو بنفسه اعلن عن مشاركه انتر ميامي في كاس العالم 2025، وده بعد فوزهم بدرع المشجعين. وما اكتفاش بكده، لا كمان اعلن ان انتر ميامي هو اللي هيستضيف المباراه الافتتاحيه. طيب على اي اساس انتر ميامي يلعب في كاس العالم للانديه؟ الموضوع ببساطه، انتر ميامي هيشارك في كاس العالم للانديه بسبب تواجد ليونيل ميسي في الصفوف. المشكله ان بطل الدوري الامريكي هو نادي كولومبوس كرو، وهداف الدوري الامريكي واحد تاني غير ميسي وهو بنتيكي. واللي كان اولى بالدعوه للمشاركه في كاس العالم 2025 كان نادي كولومبوس كرو بطل الدوري الامريكي. يعني كل الانديه المشاركه شاركت بسبب تحقيقها لبطوله قاريه، ومفيش اصلا نادي في امريكا حقق بطوله قاريه علشان يشارك في كاس العالم، لا كولومبوس كرو ولا انتر ميامي. لكن انتر ميامي شارك بس عشان تواجد ليونيل ميسي. وهنا الفيفا بتثبت ان ميسي هو فتاه المدلل. انا ما بقللش من ميسي لان ميسي من افضل اللاعبين اللي جم في تاريخ كره القدم، بس هم ليه بيجاملوه؟ هل علشان يكون هو الهداف التاريخي لكاس العالم للانديه ويخلي رونالدو في المركز الثاني؟ طيب سيبك من كل ده، انا هديك مثل بعيد جدا عن كريستيانو رونالدو.